السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة جديدة وفيديو جديد. وصفة اليوم بغرير بال vanille والشوكولا، بغرير ابيض واسود. كنحتاجو 4 ديال الكيسان ديال الماء دافي و3 ديال الكيسان ديال الدقيق الفينو. ديروا الماء هو الاول عاد ديروا الدقيق الفينو. انا ما عرفتش علاش درت هكا، كنت درت نص الكمية ديال الماء وعاد زدت من بعد. المهم وكنديروا 3 ديال المعالق ديال الدقيق الابيض ال force. المهم كنكملوا الماء، الا ما كنتوش دايرينه في الاول تقدروا تكملوه من بعد. معلقه صغيرة ديال ال vanille وشوية ديال الملحة. كنطربوا كلشي في الخلاط حتى كينسجموا مزيان. المهم كنطربوهم مزيان في الخلاط وكنديروهم في اناء. عاد كنزيدو 2 خمارات حمرين او 2 خمارات كيميائية او 2 معالق صغار ديال baking powder ونخلطوهم مزيان. كما كتشوفوا كتعطي واحد الرغوه، يعني بان داكشي كينسجم مزيان. تخلطوهم بحال هكا. هاد بغرير سهل سهل جدا وكيجي رائع وكيصدق من اول استعمال. انا متاكدة الا جربتوه غتبقاو ديما تجربوه، كيجي هائل هائل جدا وكيصدق دغيا دغيا. واللي ديما تعانيوا من ان بغرير ما كيصدقش وكذا، هذه هي الطريقة. كندير نصف الكمية بيضة، يعني عادي كنطيبوهم بيض، من بعد كنضيفوا النصف الاخر، او ممكن تقسموا الكمية من الاول ديروا نص نص الا بغيتوا، المهم على حسب الرغبة. كنديروا معلقه كبيرة ديال الكاكاو او 2 معالق ديال الشوكولا الحلو، يعني نيسكويك او كاكاو، يعني الشوكولا اللي كنشربوها مع الحليب، او معلقه واحدة ديال الشوكولا الكاكاو، ماشي شوكولا الكاكاو، يعني الكاكاو الخام. وكما كتشوفوا كيجي رائع وكيجي لذيذ جدا. وهذاك ديال الشوكولا غادي يعجب الدراري الصغار. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، وما تنساوش الاشتراك في القناة. والسلام عليكم. like أزرق للوصفة إذا أعجبتكم، اشترك في قناتنا ليصلكم الجديد. اشتراككم في القناة يساعدنا.